عبيط اللي ممكن يصدق إنه ممكن تقوم حرب عالمية تالتة زي الحربين الأولى والتانية. حرب مين يا ابني؟ اصحى، فوق من غيبوبة السوشيال ميديا وإعلام الشياطين اللي مسيطر على عقلك ومخليك متخيل إن العالم ممكن يتورط ويدخل حرب كبيرة تتحرك فيها الجيوش وتضيع فيها دول. بوتين مش أفندي ولا موظف في أرشيف الكريملين ولا خريج ميادين الثورة ويسقط يسقط، انسى. قالوا زمان اللي يحسب الحسابات في الهنا يبات، والدب الروسي يا عمنا بيحسب الحسابات من زمان وبيلعب دور شطرنج مفيش فيه تعادل. هي كش ملك مات الملك، ولا عزاء للمحفلطين والمحنكين ومراكيب الديمقراطية وحقوق الإنسان. القيصر الجديد ضرب ضربته خلاص، صبر سنين واستعد سنين واستنى اللحظة اللي ما بتتكررش وزنق العالم كله في منطقة جزائه واستلم ومرجح رجله وحطها في التمانيات. وجون وجون وجون، الله عليك يا حبيب كيم شونج اون، وهاتها من الشبكه يا ناتو. تعالوا نتفرج على الماتش من بداياته، بس انزل الاول اعمل لايك لاخوك عارف واشترك في قناته واسمع مني حكايه العالم اللي طلع على نياته. الحرب العالمية الثانية جندي روسي خد أجازة ونزل بلده. أول ما نزل شاف عربية محملة جثث ورايحة تدفن في مقبرة جماعية. لمح بطرف عينه لا مؤاخذة جزمة حريمي وسط الجثث. الجزمة دي هو عارفها كويس، كان اشترى واحدة زيها لمراته. جري على البيت لقى البيت مهدود، رجع بسرعة في اتجاه عربية الجثث ولحقهم قبل ما يدفنوها. كانت مراته موجودة ولسه فيها النفس، ما ماتتش، أسعفوها وأنقذ حياتها. الست دي بعد كام سنة حملت وولدت ولد. الولد ده سموه فلاديمير عشان تمنح العالم قيصر جديد هو فلاديمير بوتين. القصة دي ذكرتها هيلاري كلينتون في كتابها خيارات صعبة. الكتاب صدر سنة 2014 ترجمة مي سمير وموجود PDF للي عايز يقراه. وهستسمحكم في دقيقتين تاريخ كده على الماشي عشان نعرف الخلفية اللي بتحصل عليها الأحداث اللي حوالينا دلوقتي. نرجع لبوتين اللي عاش وشاف بعينيه وهو مع إدارة يلتسن تفكك الإمبراطورية التي لا تغيب عنها الشمس. ومن ساعة ما تولى رئاسة الحكومة ومن بعدها رئاسة روسيا سنة 2000 كانت عينه على استعادة المجد الأسطوري ده، وأصبح حلمه إعادة الاتحاد السوفيتي زي ما كان دولة واحدة. ولأنه زي ما قلنا مش أفندي ولا بتاع هري وحوارات، استعد كويس قوي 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 للي احنا بنشوفه وبنعيشه اليومين دول. خلينا نروح لسنة 2004 لما قامت في أوكرانيا وهي دولة من دول الاتحاد السوفيتي القديم ثورة ملونة اسمها الثورة البرتقالية على خلفية انتخابات رئاسية فاز فيها يوشينكو الموالي للغرب على يانكوفيتش الموالي لروسيا. واكيد هتعرفوا من الصور انها كانت النموذج اللي اتعمل عليه كل الثورات الملونه بعد كده وصولا للربيع العربي. المهم سنة 2010 اتعملت انتخابات تانية وفاز يانكوفيتش ورجعت اوكرانيا لحضن روسيا ومفيش مشاكل لغاية ما قامت ضده ثورة تانية. في 2014 رجعوا الاوكرانيين للميدان ومن يومها مالت اوكرانيا تاني للحضن الاوروبي والغرب. فاضطر بوتين يأمن حاله، عمل استفتاء على ضم شبه جزيرة القرم مستودع الطاقة ودخلها وضمها لروسيا. سنة 2019 ظهر الممثل الكوميدي زيلينسكي وتولى رئاسة أوكرانيا، ومن ساعتها وهو بيحكها عشان أوكرانيا تدخل حلف الناتو وتبقى تحت حماية أوروبا. كده هو لعب في عداد عمره وادى بوتين الفرصة الذهبية اللي فضل مستنيها 22 سنة عشان لما يضرب يوجع.
2014 لتنفجر فيها ثورة كبيرة جدا في أوكرانيا ويتغير فيها نظام الحكم ويصبح فيها نظام الحكم مواليا إلى حلف الناتو، إلى أوروبا، إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بل إنهم بدأوا يفكرون بشكل واضح بأننا دعنا نستقل في الغاز، لا نريد الاعتماد على روسيا في قضايا الغاز، ودعنا نستخدم هذه الجزيرة المهمة شبه جزيرة القرم في قضية الحصول على الغاز كما نريد. وهذا ما دفع القيصر الروسي فلاديمير بوتين من التقدم بسرعة كبيرة لاحتلالها مباشرة وتحويلها إلى اللون الأحمر بهذا الشكل، وقام باستفتاء ليستند على الأمور القانونية بأننا لم نغزو هذه المنطقة، وتم الاستفتاء فعلا والناس وافقوا على الانضمام إلى روسيا، وأيضا أشعل دونباس بالمسلحين الموالين له إقليم دونباس، وبالتالي كان يريد أن يكرر نفس القضية كما فعل في شبه جزيرة القرم، ولكن الضغط الأوروبي منعه من التقدم بهذا الاتجاه. الآن ما يحدث ولماذا وصلنا إلى هذه النقطة؟ لأن روسيا ترى بأن أوكرانيا عادت تحاول تريد أن تكون جزءا من حلف الناتو، والناتو كذلك يتحرك باتجاه أوكرانيا. طب فين بقى الناتو والاتحاد الأوروبي وأمريكا؟ فين الناس اللي قعدت تسخن باسم يوسف بتاع أوكرانيا اللي جابوه رئيس عشان يلعبوا بيه بوتين؟ خش برجالتك يا بارك. بتستقل بيها ولا ايه؟ لا ده المعلم سومبل. استنى يا فارق استنى. قوم اعمل حاجه، دافع عن نفسك. عايز امد ايدي عليك مش قادر، ما تنفعش. قوم نادي رجالتك يقفوا قصادنا، وريني رجالتك قدام رجالتي. بص لهم، بص للشر اللي طالع من عينيهم. سومبل قوم بتسرق اخويا وحبيبي فرج؟ لا احنا ورانا رجاله شباب زي يا فرج سومبل اخترب. فين الرجاله؟ واقفين برا؟ ما لقيتش حد. ليه معاك؟ ما لقيتش حد ازاي؟ انت قعدت تقول لي هجيب لك 200 نفر من حته. فين؟ رحت القهوه لقيتها قافله. لا حياة لمن تنادي، لأن أوروبا وأمريكا وبريطانيا مش مشكلتهم أوكرانيا بالأساس، دي كانت مجرد مخلب بينكشوا بيه بوتين عشان يفضل مشغول واقتصاده مستنزف، سواء بالكورونا اللي اختفت فجأة أو بعدو محتمل عامل له اسطاء. لكن على مين؟ بوتين ساب لهم الحبل على الغارب وهوب ضرب ضربته، رغم انه حذرهم قبل كده في خطابه الشهير عن النووي وامتى هيستخدمه وانه عمره ما هيبدأ، لكن لو حد فكر يعملها مش هيلحق يصلي صلاة الندم. Имейте в виду, у нас нет в нашей концепции использования ядерного оружия превентивного удара. Наша концепция – это ответ на встречный удар. Для тех, кто знает, не нужно говорить, что это такое. Для тех, кто не посвящен, скажу еще раз. Это значит, что мы готовы и будем применять ядерное оружие только тогда, когда удостоверимся в том, что кто-то, потенциальный агрессор, наносит удар по России, по нашей территории делает. Ну да, но тогда агрессор, он все равно должен знать, что возмездие неизбежно, что он будет уничтожен. И, ну что ж, а мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. Потому что они даже раскаяться не успеют. وفي عز ما العالم مشغول بالكورونا وترتيب عالم مبني على زعامة أمريكا والتحكم في مصائر البشر باللقاحات والشرايح الذكية والعملات الافتراضية والإعلام، خرج الدب الروسي من كهفه وقال لهم 5 بس كده يا جماعة، انتوا بتعملوا ايه؟ قطب واحد مين اللي يحكم العالم؟ نحن هنا، الشويتين بتوعكم دول تعملوهم في حتة تانية، علينا ده احنا ترينا. وفي يوم وليلة كان جوه أوكرانيا وحاليا بيرتب ورق العالم الجديد، عالم ما بعد عودة القطب الروسي. فكك بقى من أي هبل عن الحرب العالمية الثالثة اللي عمرها ما هتحصل، لأن ما حدش عنده استعداد يضحي. الراجل كان واضح من أول يوم دخل في أوكرانيا وراح محرك السلاح النووي وش. Мои коллеги, вы видите, что западные страны предпринимают не только недружественные действия в отношении нашей страны в экономической сфере, я имею в виду нелегитимные санкции, о которых все хорошо знают, но высшие должностные лица ведущих стран НАТО допускают и агрессивные высказывания в адрес нашей страны. Поэтому приказываю министру обороны и начальнику генерального штаба перевести силы сдерживания российской армии в режим
وطبعا العالم كله عارف يعني ايه نووي ويعني ايه حرب، مش من دلوقتي، لا ده من زمان قوي. لو حصلت الحروب المرة دي ما هياش هتكون حروب عادية، لأن الأسلحة نفسها فظيعة. زمان كان المسألة تتوقف على شجاعة المحارب راجل لراجل، لكن دلوقتي المسألة بتتوقف على نزالة العلم. يعني هو العلم للأسف بريء جدا، لكن الإنسان بيستخدمه بنزالة. يعني بمجرد تك على زر، واحد راكب طيارة ويتك على زر، كل الشجاعة المطلوبة منه إنه يتك على زر، فتنزل قنبلة ذرية تموت. لو كانت في حجم قنبلة هيروشيما بتموت 100,000 فورا، لكن المرة دي مش في حجم قنبلة هيروشيما، ده مئات الأضعاف لقنبلة هيروشيما، لأن قنبلة هيروشيما حاجة تانية، كانت قنبلة انشطارية يقولوا عليها، إنما دلوقتي القنبلة اندماجية اللي هي الهيدروجينية. طب يعمل ايه الناتو المسكين وامريكا العجوزة؟ راحوا لسلاح السوشيال ميديا والاعلام لشيطانة بوتين واشتغلوا بقى على السيمفونية اياها. وبقيت فوربس تبحث لأكثر من 20 عاما عن ثروة بوتين السرية، وتوصلت في النهاية إلى الثروة اللغز. هل أنت ملياردير روسي؟ أعطني نصف ثروتك الآن، وإلا استحوذت عليها جميعها وأزج بك في غياهب السجون تتعفن هناك. في عام 2002 نشرت مجلة الفوربس تقريرا تتحدث فيه عن ملياردير روسي صاعد يدعى ميخائيل خودوركوفسكي. في ذلك الوقت كانت شركة يوكوس تستحوذ على 17% من إنتاج النفط الروسي، وهي شركة مملوكة لخودوركوفسكي نفسه الذي بلغت ثروته حوالي 3,700,000,000 دولار أمريكي. وبهذه الثروة كان أغنى رجل في روسيا. وبدأت ثروة خودوركوفسكي تتضاعف بشكل كبير، وبدأ معها لعاب بوتين يسيل لهذه المليارات. وبحلول أكتوبر عام 2003 أدين خودوركوفسكي بالاحتيال والتهرب الضريبي. كان مصير خودوركوفسكي درسا قويا للأثرياء الروس الآخرين. شخص واحد كان يتابع هذه القصة لسنوات، وهو بيل براودر، ممول أمريكي أجرى الكثير من الأعمال التجارية في روسيا. يقول براودر: كانت الصفقة اعطني 50% من ثروتك وسأسمح لك بالاحتفاظ بال50% المتبقية. إذا لم تفعل ذلك سأخذ 100% من ثروتك وألقي بك في السجن. وبناء على تحليلات براودر التي قام بها في عام 2017، فإن ثروة بوتين تتجاوز 200 مليار دولار. كان حساب براودر بسيطا: لقد جمع صافي ثروات جميع الأثرياء الروس وقسمها على 2. ايوه يعني عرفنا انه جبار ونصاب وملياردير، وبعدين هتعملوا معاه ايه؟ ولا حاجة. النهارده الاتحاد الأوروبي بيقولوا جملة واضحة إنه نعم كلنا سندفع الثمن. يعني الآن العالم ما بيقولش بقى إيه إزاي روسيا لا، العالم كله سيدفع الثمن. جدعان ايوه كده، كلكم هتدفعوا الثمن اللي احنا دفعناه غالي قوي في دول بتاعتنا راحت في داهية بسببكم وبسبب غطرستكم وظلمكم وطمعكم. قال لك مش هنخليه يلعب معانا كوره تاني، ماشي بلاها كوره ورياضه. طب وايه كمان؟ قال لك هنحجب عن روسيا المواقع الاباحيه. وايه يعني؟ ولا يفرق معاه، الست إلهام شاهين هتغرقهم افلام وفيها بوس كتير. ايه كمان؟ قال لك نعمل له فضايح تحشد العالم ضده. تعالوا نشوف. ياه فيديو صعب قوي، بس للاسف المخرج شكله ما قبضش مستحقاته زي بتوع مسبيرو، قام مسرب الفيديو الاصلي. One take one. Here we go and action! يا دي الكسوف، هي الشغلانه لمت كده ليه؟ فين الابداع يا ناس؟ بالذمه ده كلام؟ خليتوا العالم كله يعرف قد ايه انتوا مفاضيح، خاصه بعد ما بان الوش القذر للعنصريه البغيضه بتاعتكم. Just to put it bluntly, these are not refugees from Syria. These are refugees from
neighboring Ukraine. I mean, that, quite frankly, is part of it. These are Christians, they're white, they're very similar to people who live in Poland. للدرجة دي البجاحة والوقاحة؟ لا لسه كمان. خد يا عم. These are the black community. They are not allowing any black people to enter inside the gates. We are all here. It's only Ukrainians that they are allowing in. Even the ones with kids, they're not allowing them in. Even like here. For days, nobody's asking any question. Only Ukrainian women and kids they are allowing into these gates. All the places blocked and all are full of black. حتى التمييز العنصري في الهروب من الحرب، اللي شعره اصفر وعينه ملونه بس هو اللي يخرج من اوكرانيا، والباقي يتسابوا دروع بشريه، وسلاح الميديا بقى يشوف شغله. اديني تعاطف وانا احبك يا سيجوني، انزل بصور اللعيبه. لكن لما حصل عندنا ولاعيبه عرب تعاطفوا مع غزه وبغداد ودمشق، قامت الدنيا وما قعدتش. وطبعا ما ننساش صور كموزه بيضة على صور عيال صغيره على عواجيز ماسكين سلاح، لزوم التعاطف. لكن عندنا لما الشعوب تقاوم بلطجة أمريكا واحتلالها لبلادنا يبقوا متمردين ويستاهلوا الحرق. عموما اتفضحتوا وما بقاش قدامكم غير تضحوا بأوكرانيا وتبعتوا لها سلاح ومرتزقة من كل الكوكب، وده آخركم. وعلى فكرة العالم كله شايفكم كده دلوقتي. Il Presidente ha ricordato la drammatica crisi sanitaria con i suoi gravi effetti sulla vita delle persone, sull'economia, sulla società. La consapevolezza dell'emergenza richiede risposte all'altezza della situazione ed è con questa speranza e con questo impegno che rispondo positivamente all'appello del Presidente della Repubblica. Vincere la pandemia, completare la campagna vaccinale, offrire risposte ai problemi quotidiani dei cittadini, rilanciare il Paese sono le sfide che ci confrontano. ودي حاجة كويسة للناس اللي كانت عايزة تهاجر أوروبا حيث المدنية والديمقراطية. شنطتك يا برنس واتكل على الله، بلا مراكب غير شرعية بلا وجع قلب. روح جاهد مع زيلينسكي وهتاخد فلوس والسفر ببلاش. وبكده أعزائي المواطنين أصدقائي المشاهدين، اوعى حد يضحك عليك ويقول لك إن في حرب جاية ولا حاجة، ده كلام فاضي. الدب ضرب كرسي في الكلوب. احنا بقى عندنا هنا في مصر ولا فارق معانا الكلام ده كله. الترند عندنا رايح في سكة تانية. الحمد لله ربنا وفقنا وسدد خطانا وقدرنا نجيب كوكسا البابا يفتح مطعم ويلطش كل اللي يقابله على قفاه. مش بس كده، الشارع المصري كله وقف على رجل واحده، مش عشان يتابع اخبار روسيا واوكرانيا، لا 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 خالص، بيتابع قصه شاروخان الصعيدي اللي اتجوز 4. ليله وليله فرح شاروخان، فرح شاروخان، فرحك هيبقى فين؟ ندعي اهل هنا بالكامل. انت عملت شيء دعوه يا شاروخان ازاي وانت ما حجزتش قاعه وما عملتش دعوه للناس؟ والله انا جت صدقك معايا بسرعه. يعني موضوع القاعه ده زميلك اسماعيل ياسين جاي، ده حد ساعدك فيه، صاحب القاعه عرضها عليك مش كده؟ جايبين في الفرح، مين مطربين في فرحك يا شاروخان؟ مين مطربين في فرحك؟ مطربين جايين. زميلك اسماعيل ياسين جاي. اسماعيل هناك. اسماعيل موجود. مستنيني هناك. عشان الناس بتسأل. و4 مغنيين فيهم واحد اسمه حسن شاكوش. حسن شاكوش الفنان. اسمه شاكوش. حسن محمود دربكة. محمود دربكة. اما الشارع الرياضي فمشغول بتجديد موسيماني ورحيل كارتيرون، رغم ان الفرقتين في افريقيا عاملين فضايح ولا اروع. ربنا يخلي لنا محمد صلاح اللي لولاه كنا كرهنا الكوره. وفي نهايه الحلقه ما ينفعش ما اشكرش الاداره المصريه الواعيه اللي من بدري دورت على الغاز والبترول، واللي من بدري خططت لزراعه قمح يكفينا، واللي من بدري وقفت جيشنا على رجله وبقى اسد، لان بوتين ادى الجميع درس العمر في جمله واحده وبتاعتنا بالمناسبه: العافي محدش يقدر ياكل لقمته.
problem is not that Putin is smart, which of course he's smart, but the real problem is that our leaders are dumb. Dumb. So dumb. Under Obama, Russia took Crimea. Under Biden, Russia invaded Ukraine. I stand as the only president of the 21st century on whose watch Russia did not invade another country. عموما لو كلامي طلع غلط اعتبره هبد يا سيدي من ضمن الهري اللي بتسمعه ليلاتي في الاعلام عندنا. هي جت عليا، بس لو طلع صح ومفيش حرب ما تنساش تبقى تدعي لي. المحلل الاستراتيجي العالمي عارف عرفة ابو المفهومية.